تعطي ثقه. انا خويا توفى، روحت في 24 heures عايشك، روحت لتونس وانا سمعت بيه الصباح تك، روحت دفنته، فهمت؟ مشيت وصلته لبلاصته، فهمت كل شيء درا شنو. بكيت عليه بعد ب3 شهور. 3 شهور. بعد ب3 شهور، ليلة réveillon، الناس كل تستدعى فيا باش نخرج، ما خرجت مع حد، قعدت وحدي مع روحي، فهمت؟ ودخلت بعضي. الايجو نتاعنا يحكي لنا نتاع لا، ما لازمناش نطلبوا مساعدة من حتى حد، على خاطر ما لازمناش نوريو الضعف نتاعنا، حتى لو كان هذايا موت معناتها حاجه. Les gens ils méritent pas de partager avec moi. بالحق. Ouais. حتى حد ما يستاهل يقسم معك حتى لحظات الضعف هذوك. خير. انا عشت مع ناس في حياتي معناها شديت عملت لهم القاعة اللي حطوا عليها الطاولة والكراسي، فهمت؟ ils étaient là، معناها كلاو معايا juste خاطرهم جواعه، معناها ما كلاوش معايا خاطر ماء وملح معناها ولا non، خاطرهم بالحق جواعه. انا نحب الوحده. علاش تحب؟ والله هو انا اسمي فينيكس و la solitude tue، du coup كل solitude نخرج منها فينيكس جديد. باهي التصوير، باهي التصوير. نعم، دخلت الحبس على خاطر صحابي انا، فهمت؟ à ce point؟ oui، دخلت الحبس على خاطر صحابي، عملت برشا مشاكل على خاطر صحابي، فهمت؟ خسرت برشا حاجات على خاطر صحابي، فهمت؟ وصلت معناها نحط روحي التالي قبل العباد معناها، فهمت؟ Ça valait la peine؟ عسلامتكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست نورت. اول حاجة ميرسي للناس الكل اللي قاعدة تتبع فينا في الحلقات الكل، ميرسي على les commentaires نتاعكم، ميرسي زاد اللي قاعدين تفرجوا فينا بارقام كبيرة على les réseaux sociaux الكل. شكرا على الملاحظات نتاعكم زاد اللي الكل نقراوهم، واللي قاعدين كل مرة تتابعوا فينا وتتابعوا في الضيوف اللي تجينا كل نهار حد. انا فرحانة اللي هو بحذايا اليوم، قاعدة نشوف اللي هو صبور جدا، تو نحكي لكم بعد علاش. انتم تعرفوه بالموسيقى نتاعو، تعرفوه كواحد من les pionniers تاع الفن نتاعو، تعرفوه ك parolier يمس الناس بطريقة معينه. انا فرحانة اللي هو قبل انه يكون موجود بحذايا اليوم. نحكي على فينيكس اللي انا باش نعيط عبد السلام ديما. عبد السلام، نورت. عايشك، merci، tout le plaisir est à moi، عايشك. اول حاجة نحب نشكرك على بهاوتك وعلى صبرك. عايشك عايشك، ميرسي. واول حاجة اخرى نقول لك نورت كما نقولوا ديما. عايشك، ربي يفضلك. عايشك. به ميسالش نقول لك عبد السلام؟ قولي كما تحب. الناس يعرفوك فينيكس، انا نحب نقول لك عبد السلام. به، سؤالي اللي ما عنده حتى علاقة بالحلقة وما عنده حتى علاقة بال contenu. به. هل انت حاضر بالحق للحلقة نتاع اليوم عبد السلام؟ oui، عادي، نشدوا ندردشوا معناها نحكيو، فهمت؟ tranquille. باهي، tranquille، ça me va. باهي، توا كان نبداو في السؤال الاول. عبد السلام يعرف روحه لعبد السلام شنو يقول؟ هكا attention، ما قلتش فينيكس، قلت عبد السلام باش يعرف روحه لعبد السلام. والله ما نعرفش، فما برشا هما، فهمت؟ كل مرة يخرج واحد في عبد السلام، كلهم point commun نتاعهم يمكن الاصل نتاعي اللي يرجع ليا معناها القالب الاولاني نتاعي معناها، فهمت؟ sinon كلهم كيف كيف معناها العبد السلامات اللي في وسطي. كلهم يتلاقاو في الاصل نتاعك اللي هو شنو يميزه؟ لا هي l'origine تاع العيلة التونسية ال traditionnelle، الحاجات هذوك اللي كبرت عليهم مع دارنا واحد كل شيء، حاجات اللي ما تتوقعهاش مني الناس، معناها يشوفوني من بعيد tatouage ولا يشوفوني في بلايص ولا فهمت ولا يشوفوني نسافر برشا ولا شنو، يقول لك il est ailleurs، mais كي تجي تثبت تلقاني انا معناها الحومه حومه معناها، فهمت؟ نتاع اكل التونسي بالحق، معناها العربي القديم الزمني ولد حومه عربي، فهمت؟ ديما ذيك ما نجمتش، مش ما نجمتش، ما يعنيش نخرج منها، هذيك انا معناها، هذا هو. شنو الحاجات الزمنية اللي تشبه لها انت عبد السلام كي تقول؟ والله les principes نتاع البهامه في وقتنا توا، فهمت؟ هكا fidélité ولا هكا نمشي صحيح، فهمت؟ كي نمشي في حاجة نمشي صحيح، فهمت؟ هذا هو معناها كالرجله وكالحاجات هذوكم اللي تربينا عليهم وكل شيء اللي ما عادش موجودين توا، معناها يمكن هذوكم هما الحاجة اللي باهيه وخايبه معناها، فهمت؟ انا مؤمنه، ما نعرفش انت شنو رايك، اما كل شيء في شخصيتنا يتحدد او جزء كبير منه واحنا صغار. C'est sûr. نحلوا عينينا على حاجات، نراو حاجات، نتربيو على حاجات، بعد يمكن نتبدلوا في حويجات نختاروهم، اما فما اسس تتبنى واحنا صغار. انت الطفولة نتاعك كيفاش كانت عسلامة؟ والله دارنا معناها عيلة محافظة carrée. فهمت، بابا هو الاله الاعلى في الدار، معناها يحكم في كل شيء، dictateur par excellence، ونحن كنا موافقين، mais en contretemps on a reçu beaucoup d'amour منه واحد كل شيء، وهذا هو معناها تبع تونسي، القالب هذاك ال carré التونسي بالرسمي معناها، فهمت، هذا هو معناها. دارنا كلهم اللي الناس تصلي كذا، يمكن انا je suis trop différent عليهم، mais كي ترجع للاصل تلقاني كيفهم، mais juste بالالوان. بالالوان. قلت بابا كان ديكتاتور، معناتها لازم فما حتى نقاش وسط العائله، ديما كلمته هو اللي تمشي. Ouais bon، هو هذاك هو مول الدار، فهمت، mais pour finir عرفت كي كمل يعملهم، نحكي معاه مثلا، يقول لي لا هذيك الحاجه، ما نمشي نحكي معاه، معناها c'est bon ناخذها الحاجه، juste هو وقتها يحب يقول ليها وكان يقول بخاطره قال ليه، فهمت، عملهم باندي الدار معناها، فهمت، et puis الناس كل فرحانين، فهمت، خاطر وصلت l'étape معين انا ملي صغير، فهمت كيفاش ناخذ بخاطره، كيفاش فهمت نخليه هو ال king، يعيش في الدور نتاع هو الباندي نتاع الدار، وانا ولده صغير، معناها je dois être que comme ça، فهمت، وكانت محليها الفازة، فهمت. ترضيه، تمشي له بهواه، وهاكا تخليه يعمل الحاجة اللي يحب عليها. باهي. C'est ce qu'il faut. هذاك اللي يلزم حسب رايك انت. Oui. ما تعرضهمش. مش ما نعرضهمش، تو هو انا كي خلطت عليهم انا صغير في دارنا، فهمت، خواتي الكبار كبار عليا برشا في العمر، فهمت. معناها كي جابوني دارنا امي وبابا كبار في العمر، ملي صغير معناها هما كبار وناخذ لهم بخاطرهم، فهمت، c'est normal، معناها كانوا هما ولادي autrement زاد في vision اخرى، فهمت، خذيتها من غادي، خذيتها بمخ كبير من اللي صغير، فهمت. فهمتك. ما دخلتش فك العوج والعناد نتاع الصغار فهمت، من ما تحط ال tendresse من الاول، تحط تحن. من الاول، ouais، من الاول. ماني كبرت، خرجت انا بكري، مشيت نخدم بكري، 7 سنين خرجت نخدم في السوق في الصيف، نمشي نخرج نخدم كذا، فهمت، ملي صغير عرفت حاجات اخرين، معناها كلي نحسب نكايل autrement، معناها مش كيف الناس. باهي، تو انت قلت لي زوز حاجات اللي هما ينجموا يبدلوا حياة اي طفل صغير. اول حاجة يتولد في عائلة فما فرق عمر كبير في وسط العائله، donc هذاك يخليه يتصرف بطريقة مختلفه. والحاجة الثانية اللي قلت لي عليها اللي انت خرجت تخدم عمرك صغير. كيفاش اثر عليك؟ ساعات نبدا من النقطة الاولى، لقيت روحك الناس كل اكبر منك، donc ما كنت obligé انك تكون في caractère معين، تكون اكثر قريب من العقل الكبير، تجاريهم اكثر. Mais y avait pas de calcul في الحاجات هذوما راهو. ما تحسبهاش، لقيت روحك هكاك. ماني نجمش نحسبها في عمري هذاك، انا déjà نلقى حاجات هما هكاك، عشتهم هكاك ومشيو هكاك، فهمت، وراجعوا علي في حياتي من بعد بحاجات باهين ولا كوني انا différent معناها عن الناس، فهمت. تحس بروحك اكثر عندك maturité على خاطرك؟ Bon، j'ai les deux، عندي maturité over برشا، هكا اللي ديما sérieux. مثلا انا مانيش هكا اللي ريت تحكي معايا حاجة مثلا ونتفدلك، يلزمني نعمل recul باش نفهم نتفدلك، sinon ناخذك sérieux direct، فهمت. انا هكاك عبد carré في راسي، sérieux، معناها ناخذ كل شيء sérieux، ponctuel، فازت هذوما الكل، معناها بالرسمي، معناها depuis انا حتى قبل ما نعيش في سويسرا معناها كنت ponctuel، وتزيد عشتي في سويسرا زادت عملت فيا اللي صلحته فيا عامين اكثر من 28 سنة ولا 27 سنة في تونس، فوضى راني على الاخر كنت. في الوقت مثلا؟ مش في الوقت، في انا فوضى، انا انسان فوضى. انا كي ندخل البلاصة نبان بعد ربع ساعة اللي انا غادي، معناها نقربج على البلاصه، فهمت، je suis comme ça. ومن بعد معناها يلزم لقيت روحي كي نتنظم نقدم اكثر، نقدم خير، فهمت. علاش قلت الحكاية تعلمتها في عامين في سويسرا وما تعلمتهاش المدة ذيك الكل في تونس؟ خاطر بعيدة الفازة، فهمت. في تونس أنا معناها في حومتي، في l'élément تاعي، في جوي، في كل شيء، je suis pas obligé de rendre compte à n'importe qui، فهمت، نعمل في حاجاتي. ونعيش وكل شيء. غادي j'étais obligé باش ندخل في ال hiérarchie، نخدم، نعمل، نتعلم نعمل CV، نعرف كيفاش نبعث mail، نجاوب على ال mail، les formules هذوكم تاع ال politesse اللي لازم نحكيهم مع العباد اللي انا فهمت. انا هنا فينيكس نخرج من الدار الناس الكل تعرف فينيكس عسلامة، فهمت. غادي j'étais معناها voilà عبد جاي معناها numéro، فهمت، numéro نتاع passeport نتاع اي عبد. يلزم انت من بعد تخلق الفكرة الجديدة اللي عم تعيش بها، فهمت. وتحب العيشة اكثر وانت تخرج juste من دار فينيكس وشوية فوضى ولا بتعرف اللي انت خارج، ولا le fait d'être numéro كما انت قلت، اما الدنيا منظمة اكثر، tu atteins des objectifs اسرع؟ كل واحدة فيها البنه نتاعها، كل واحدة فيها البنه نتاعها، فهمت. معناها كي نبدا ندور انا je suis le prince de la ville، فهمت، مدلل، الناس الكل تحبني، مش normal. اما زاد ساعات نحب intimité، نحب نخرج نحوس، نحب نعمل فهمت نحكي لك؟ نحب نمشي نشطح، نحب، فهمت، ما نجمش نعملهم في تونس. الناس الكل تعرفك، ما تنجمش تعملهم. تخرج تمشي تسافر تعملهم فازات هذوكم، فهمت. فهمتك. باهي، خرجت تخدم، قلت لي عمرك 7 سنين. اي، كنت نخدم في السلاعه من اللي صغير. اي، شنو تعمل؟ خدمت كل شيء، خدمت vendeur في السوق، خدمت في l'artisanat، رشام نتاع في اتولي نتاع صبابط وانا صغير. بعد شديت vendeur artisanat période كبيرة وكا ومن بعد مشيت عملت، كبرت شويه، مشيت دخلت قريت، عملت climatisation، لقيتها مش بتاعي. مشيت فيسع فيسع هذيك بطلت منها. ومن بعد مشيت عملت BTS في ال son. نحب ال son انا باللي صغير واحد و c'était bien، فهمت. après ما l'assiduité صفر، انا ما نمشيش نقرا، ما كي نعدي ديما مريقل، فهمت. فهمتك. كنت تتمنى انه ما تخرجش تخدم عمرك 7 سنين ولا ليه؟ non، بالعكس. جو معناها عمر صغير برشا باش واحد يخرج يخدم. ليه ليه، بالعكس، عملت جو. اخر جمعه ناخذ جمعتي، نبدا شيخ، نشري لامي حاجه. جمعتك؟ نشري لامي حاجه، نشري انا فازيتي اي حاجة نحب عليها، فهمت. مصروفي هما ما indépendance، فهمت. شو الحاجة اللي خذيتها من الوالد نتاعك، حاجة تشبه له فيها؟ حنين، بابا حنين، فهمت. نحن كل فكان من برا كاسحين ومن داخل طريين، فهمت. عجبتني التصوير نتاع الفكان هذا. OK، معناتها يظهر هكا صعيب وكل شيء alors que لا. la plupart نتاع العباد راهو معناها اي عبد تلقاه les traits نتاع ال personnalité نتاعو من برا هكا زعما ياسر، فهمت، entre guillemets معناها حاد في المظهر نتاعو، ما تلقاهوش، فهمت، ولا تلقاه، عرفتها، tellement صارت له déception اللي متغشش، فهمت. برشا عباد متغشين تلقاهم محليه من داخل اما متغشش. نشوفوك معناها الفكرة تاخذ عليه العباد فكرة اخرى جمله، فهمت. خاطر عايش متغشش. هو متغشش شويه، فما برشا عباد، فهمت. انا عديت برشا وقت من حياتي متغشش. فهمت، ouais، ça arrive à tout le monde، معناها ساعات تتغشش هكا، فهمت. العباد تشوفك من برا ما يقولوش متغشش، يقولش بيه مخي بودي وديما هكا، فهمت، والدجاج الاكحل داير بيه، mais هو متغشش، تلقاه بينه وبين روحه معناها كالسنفور، معناها من سنفور الغضبان، عرفتها؟ عرفت. c'est ça le truc معناها. انت علاش عديت مده متغش؟ وقتاش الساعة في انا؟ ça arrive، non، ديما تصير لي، اي عبد تصير له période. انا مشكلتي اللي انا je suis vrai، du coup كي نتغشش نتغشش بالحق، كي نفرح نفرح بالحق هكاك، فهمت. du coup معناها كي نتغشش، صارت لي برشا périodes كي نتغشش نبدا متغشش، العباد ما تفهمنيش اللي انا متغشش، معناها شوفوا لي ال comportement نتاعي bizarre ولا هكا agressif شويه، mais انا متغشش على حكاية اخرى ولا لا عم بالي بهم، فهمت. oui، وما انا هذا c'est un contraste ساعات il m'interpelle. نقول حد qui a du talent، اللي يعرف يكتب، يعرف يعبر على حاجات، الغش يقولوا il s'estompe ولا يتنحى ويمشي وقت اللي نعرفوا نعبروا عليه، نحطوا عليه كلمات هكاك يتبخر شوي. مش كيفاش هذايا؟ مش غادي كي تكون انت معناها فنان راهو تكون fragile على الاخر معناها، فهمت. معناها كي تصير لك حاجه، surtout كي تصير لك حاجة من معناها ريت من القريب، ريت مثلا ناخذ exemple في ال tatouage، ال partie هذه مثلا مش كيما ال partie هذا دخلنا، هذه توجع اكثر خاطر ماهيش متعرضه للاحتكاك، فهمت، ماهيش محلفه الجلدة هذيك، du coup كي تتمس توجعك برشا. كيما كيكا معناها كي تمسك حاجة من قريب توجعك برشا، فهمت؟ وكل fierté وانا كبير وانا ما نتغشش وانا اكبر، فهمت؟ وانا ما نتغلبش وانا ما نتعاركش، وذوكم كل هذوك ما يخليوك يقول لك صارت لك، تدخل بعضها الدنيا، يبداو الزنديانيه والجزيريه يتعاركوا في راسي، فهمت؟ نولي متغشش، فهمت؟ خاطر انا بيني وبين روحي عندي insatisfaction personnelle على ال confiance اللي عطيتها ولا على ال réaction اللي عملتها. انا مثلا ما عملتش réaction comme il faut في فازة ولا، فهمت؟ نتغشش، نقعد متغشش مع روحي. هذوك حكاياتي مع روحي نبدا، فهمت؟ ما عنديش حتى علاقة مع العباد، mais العباد اللي دايرة بيا اللي من بعد avec وقت و sagesse وكل شيء فهمت اللي هما ما همش متربعين في راسي باش يفهموني اللي انا متغشش وقتها. هما يشوفوا فيا سنفور المدمر هكا هو، فهمت؟ oui. هذا هو معناها. وكيفاش طورتها الحكايه؟ وليت tu expliques ولا تقول خليوني راه مش معاكم؟ Non, j'explique pas معناها. مازلت tu expliques pas؟ Non, j'explique pas, non, j'explique pas. من بعد مع الوقت تولي سنفور الغضبان تخبيه، فهمت؟ ما تظهروش. فهمت؟ تولي تخبيه ولا تولي، فهمت؟ ولا tellement مثلا هكا مرة اثنين ثلاثة تولي تقول دي، فهمت؟ Déjà vu. مش pression supplémentaire كي تولي زاده ما توريش انت شنو قاعد تحس، ما تزيدش ضغط على روحك اكثر؟ ولا ليه، كي بالعكس كي توري للعباد شنو تحس ودرا شنو، يعرفوك fragile وتتاثر ودرا شنو، يلعبوا لك على الفلس. فهمت؟ كي تبدا معناها indifférent، فهمت؟ C'est une force. هي فما مرة سمعتها الجملة، قل لي انت شنو رايك، يقول لك عمرك ما تغمض عينيك كي تخاف، اللي باش تتخيلوا اخيب ما اللي باش تراه. ما اللي باش تراه. ما تراش معايا اللي الجملة هذه نجموا نهزوها زاده لل fragilité، انه وقت اللي ما عندي مناش نخاف نوري الحاجات الكل اللي نحس بهم، حتى حد ما عادش ينجم يمسني، اللي فما. لا، مانيش. مانيش غادي. مانيش غادي، مانيش غادي، وانا مانيش personnage معناها ال partie هذيك عندي انا معناها الربوبية نتاع عبد السلام ونتاع فينيكس معناها تتمس في ال partie هذيك معناها، فهمت؟ عندي bande rouge معاها، فهمت؟ Fragilité ما تبانش، c'est normal. لحتى حد. Non، ساعات تغلي وتخرج الحكايه، mais معناها c'est pas fréquent في حياتي، فهمت؟ انت تعطي ثقه. انا خويا توفى، روحت في 24 heures عايشك، روحت لتونس وانا سمعت بيه الصباح تك روحت دفنتو، فهمت؟ مشيت وصلته لبلاصته، فهمت؟ كل شيء درا شنو، بكيت عليه بعد ب3 شهور. 3 شهور؟ بعد ب3 شهور، ليلة réveillon الناس كل تستدعى فيا باش نخرج، ما خرجت مع حد، قعدت وحدي مع روحي، فهمت؟ ودخلت بعضي، فهمت؟ زدندي انايا فشلوا، ما عادش يحبوا يتعاركوا، فهمت؟ كهو j'ai fait la paix avec ça، فهمت؟ Mais ça m'arrive pas souvent، فهمت؟ عندي بالنسبة لي انا ديما ديما يلزمني نكون موجود، فهمت؟ هو ربي يرحمه وينعم. ميرسي، تعيش ترى. يعيشك. 3 شهور، شنو كان يتعدى في مخك 3 شهور هذوكم؟ ناسيها الحكايه؟ نخدم. نخدم. تخدم وكهو؟ نخدم، نخدم كالبهيم و week-end نخرج نسهر، ouais, mais كنت نخدم معناها في ال médical في سويسرا، كنت opérateur salle blanche، فهمت؟ عملت formation ودخلت نخدم في ال domaine هذاك. ال rythme تاع الخدمة كاسح وعندي حسابات معناها و des loans صح عليهم مليارات، ما عنديش وقت باش نخمم في حتى حاجة اخرى من ندخل الخدمة كل، فهمت؟ كل ماكينه، فهمت؟ خاطر مسؤولية فهمت؟ Mais voilà، معناها من بعد اللي bout d'un moment عرفتها اللي pression تقوى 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 لين تشطاف. هو ذا هو السؤال زاد مرة أخرى، علاش العبد يخلي روحه حتى لين يوصل لك ال point هذاك؟ علاش وقت اللي حاجتنا بمساعدة ولا حاجتنا بشكون يسمع ولا الايجو نتاعنا يحكي لنا نتاع لا، ما لازمناش نطلبوا مساعدة من حتى حد، على خاطر ما لازمناش نوريو الضعف نتاعنا، حتى لو كان هذايا موت معناتها حاجه. Les gens ils méritent pas de partager avec moi. بالحق؟ Ouais. حتى حد ما يستاهل يقسم معك حتى لحظات الضعف هذوك؟ خير. علاش حسين؟ خاطر كي partagيت قبل. معناها c'était pas rentable معناها à long terme، فهمت؟ حتى partager عبارة واحد se drogue معناها، فهمت؟ هكا momentanément تاك l'instant هذاك، ومن بعد فهمت les dégâts اخيب برشا، فهمت؟ Faire confiance, ça se mérite, ça se mérite avec beaucoup de temps. Mais perdre confiance en claquant les doigts معناها، فهمت؟ نجم عبد يعدي 10 سنين يربح في confiance بتاعك وفي fraction seconde كل شيء يطيح في الماء، فهمت؟ Oui، انت مازلت تعطي ثقه؟ ما عادش تعطي ثقه؟ Normal نعطي ثقه، mais je me protège، فهمت؟ شنو باش نعيش garde تعب. تعب على الاخر. Oui، ما باليش بالديناصور انا، ما يضرني شيء، فهمت؟ Mais voilà، معناها هكا اللي واحد يكبر، واحد يفهم، فهمت؟ بعد تولي فما حاجات اخرين، فما حاجات كنت عندها قيمة كبيرة عندي ما عادش عندها قيمة كبيره، فما حاجات كنت تحسهم autrement، فما حاجات كنت نمشي فيهم à fond، وليت نكيل، وليت نفهم، فهمت؟ مش بمخ راهو، وليت réflexe الحكايه، فهمت؟ شنو مثلا؟ اعطيني مثال حاجة كانت عندها قيمة كبيرة ولات ما عادش عندها قيمة مثلا. Peut-être هكا اللي نشكل فولترون هذيك نتاع قبل، فهمت؟ كلنا مع بعضنا نتحاماو في حكاية ونوليو grande. صحيح، فماش. فماش. هذيك ما فماش نشكل فولترون. انا عشت مع ناس في حياتي معناها شديت عملت لهم القاعة اللي حطوا عليها الطاولة والكراسي، فهمت؟ Ils étaient là معناها كلاو معايا juste خاطرهم جواعة، معناها ما كلاوش معايا خاطر ما وملح معناها ولا non، خاطرهم بالحق جواعة. خاطر من بعد كي عاودت قابلتهم العباد هذوكم قالوا لي راك انت ماكش عبد السلام فينيكس بتاع قبل، اللي انا كنت معاهم صحاب، ما كنتش عبد السلام فينيكس كي هما ما فما حتى شيء. انا مازلت عبد السلام فينيكس، اما هما عملوا شوية هكا ولاو se prennent pour quelqu'un d'autre، فهمت؟ نقعد نخطر لهم، فهمت؟ انا معناها نحسهم مساكن يسخفوني اكثر من كونهم يوجعوني ولا، فهمت؟ قول يا اخي ياسر بيه مسكين، فهمت؟ ترى هو هكا معناها الزح كنت نعيش معاه وعمل له قيمة وقدر، معناها شخص مثلا قول صح، معناها كنت نحسه اللي هو عبد معناها فيه humanité، فيه عنده مخ يخمم عنده، فهمت؟ وشبعان، نلقاه ذوكم الكل معناها، فهمت؟ وانا برشا مرات تقول صاحبي راجل يطلع على راجل لصاحبي. وكيفاش تولي تتعامل معاهم الناس هذوما؟ على خاطر نتصور اللي تقعدوا تتلقى وتتقابلوا. Non، انا ما عندي zéro نفاق انا، فهمت؟ انا je suis le genre de personne نجم يجي واحد يسلم علي نقول له اسمعني، اني سلمت عليك، ما عادش تكلمني ولا تسلم علي. للدرجة هذه؟ اي، انا de toute façon واحد نبدا متغش عليه بطبيعته ما يجينيش يسلم عليا. علاش؟ هو يعرف، ايوه. انا نسال خاطر ما نعرفش. اكيد ça se voit، نبدا متغشش. انت ما تقربنيش. ما يكلمني حد انا. ايه، انا حسيت توا كي سافرت فما برشا حاجات تبدلوا زاده، فما طريقه في رؤية الحاجات والاولويات تبدلوا. شو اهم حاجة تبدلت فيك؟ Bon، انا راني عديت 10 ans presque في سويسرا و تو عندي expérience جديده، 6 mois عندي في الامارات، في دبي. انا نحب communication مع العباد، نحب نتعلم من عند عباد، فهمت؟ مرة قابلت واحد شنوي في لوزان، قعدت انا وياه، شربت انا وياه كاس واحد كل شيء، وخرجته معايا في ال week-end خاطر هكا on a sympathisé ensemble، خرجته سهرته معايا حاسيلو، وراني اللي فما دنيا اخرى السيد هذا اللي قابلته. كيفاه؟ السيد معرس بمراه يعرفها من site de rencontre، ال points نتاعهم جاو درا قداش و90%، صحيت فازة هكاكا، خذاها ويشريو في S1 في palace فيه 34 étages ولا شنيا، يخلص dans 15 ans و6 سنين اخرين يخموا باش يجيبوا صغير. مات. Mais قلت له ça va في راسك؟ خرجت اسال معايا. يجي نتفرج. ما الساعتين بتاع الصباح منحي ال cravate، je t'aime mon frère فينيكس مع الاغني. فهمت؟ Ouais, mais il m'a choqué. علاش؟ بعيد برشا علينا نحنا، فهمت؟ بعيد برشا. الرسم، التخطيط، الحسابات. ياسر ياسر. هو باهي راهو النظام، ما نكذبوش. انا avec recul فهمت اللي انا كي مانيش منظم وفوضى في حياتي ما ساعدتنيش، mais برجولية الاخر هكا نعيشها à plein temps، فهمت؟ Mais الفازة كي كونه هكاكا برشا، فهمت؟ كي تعمل فازة في الوسط تنجم تلقى الحل. فما حاجة تخوفك عبد السلام؟ اي. شنو؟ امي، نحب امي ديما معايا، نحب امي ديما موجوده، الباقي ولا لا عم بالي بيه، فهمت؟ ربي يفضلك. ربي يفضلك. عايشك. كهو، sinon ما عندي ما يخوفني، فهمت؟ ريتهم كل. شنو اللي ريتهم الكل؟ كل، معناها ما je vais pas raconter ma life، mais ريت برشا حاجات في الدنيا معناها، فهمت؟ يمكن اللي عشته كل période من حياتي نجم برشا عباد تعيش تموت ما تشوفوش، فهمت؟ حياتي فيها برشا برشا مغامرات ونمشي انا نجرب حاجات، فهمت؟ ما نواخرهاش تالي، فهمت؟ ما كهو معناها ça m'a permis باش نشوف برشا حاجات في حياتي. فما حاجات ندمت اللي انت شفتهم؟ قلت ماذا بيا راني ما ريتهمش؟ لا جملة، بالعكس، اي حاجة فيها plus راهو، حتى الخايب. اي حاجة ديما فيها plus، ديما فيها تتعلم ديما. قلت ماذا بيا الوالدة نتاعي ديما تقعد بحذايا، ربي يفضلها ديما. عايشك. شنو اكثر حاجة خذيتها منها، طبيعة تشبه لها فيها؟ Générosité وتحب العباد، فهمت؟ هذا. فماش حاجة ديما تقولها لك ولا كلمة ديما تقولها لك تقول قداش عندها الحق، قداش son instinct يقول الصحيح؟ تي ديما تحكي لي، ماني انا نحب الجو هكا ونخرج واحد، ديما تقول لي ريد وصلي وعندها الحق معناها. انا هذيك يمكن الحاجة اللي ندم عليها في حياتي معناها، يمكن كي عيط لي ربي ما نمشي له ساعات، فهمت؟ وساعات يهديني ربي نمشي نصلي، mais c'est entre nous deux، فهمت؟ C'est sûr، حاجة بيناتكم الاثنين كيما انت قلت. علاش musique؟ والله نحبها. علاش تحب؟ ما هو هذا هو، علاش حبيتها؟ كيفاش فقت؟ كيفاش مشيت؟ Ça fait bouger. انا نكتب déjà ملي صغير، مغروم قبل كنت تعبير كتابي و donc les matières، من بعد وليت نكتب شعر وفازات، et puis textuellement وكيفاش انا الكاريزما نتاعي في الالقاء العباد نحسهم، فهمت؟ يوزنوها، فهمت؟ توصل صحيحه، فهمت؟ كيما بونيا كي تدخلت مسندره صحيحه، فهمت؟ هكاك كان كاين نضرب انا، فهمت؟ نعدي ال feeling صحيح للعباد، فهمت؟ كاو هذيك هي، عندي خيط مع الناس direct، فهمت؟ كي نقول حاجة يحسوها على خاطر نقولها بالحق. وقتاش تتفكر اول مرة حسيتها الحكاية ذي اللي قلت حاجة ووصلت للعباد؟ تتفكروا le moment؟ نعم، قبل كنا صغار كنا نتلمدوا هكا كنا نفريستايلي واحد، فهمت؟ كنت كي رابي الناس كل تتسنتر معناها يسمعوني، فهمت؟ وكنت techniquement مغروم backswing وكل الفازات، du coup صعاب les techniques كنت نعمل فيهم. Alors الاولاد ديما فهمت؟ هكا ي respecte، فهمت؟ شخت عليها et puis après j'ai développé مع الوقت واحد. يعمل في حاجة مش عند الناس الكل، techniquement قوي ياسر، donc هاك ال respect هذاك اللي خذيته في الشارع خليك تقول نحب. وهي الفازة مش ماهيش في التكنيك، هي اللي انا نقول كلام كاسح تكنيك صعيب يلزمها برشا تكسير راس، فهمت؟ هذاك ال don يمكن اللي عندي انا، فهمت؟ هكا الرابي معناها نحط برشا راب في concentration ظريفه، نحط لك برشا معلومات، فهمت؟ انا j'en suis sûr اللي يمكن 10 15% من العباد اللي تسمع فيا تفهم فيا 100% معناها. لازمهم يسمعوا الاغنية برشا مرات باش ينجموا يفهموا المعاني الكل اللي موجودة. واه. تحب يكون الراب نتاعك النوع هذا لازم تكسر راسك باش تفهم؟ مش نحب انا كيكا. ما اخترتش مش بالعاني. Mais non، توا مثلا قاعد نديفلوبي في phase اخرى معناها، قاعد نفرهد في الكلام شويه، فهمت؟ وماشي. ماشي، عندي track الاخراني وهو في النفس جديد ومشي مع الناس. توا justement فما حاجات قاعدة تتبدل، الموسيقى بيدها قاعدة تتبدل، نحكيو على l'intelligence artificielle، نحكيو على des technologies قاعدين تدخل. انت كيفاش قاعد ترى فيها الموسيقى نتاعك؟ وين ترى فيها تمشي؟ Bon، هو لو l'artistique ما نجمش يجي بالعيره، اما فما نشوف، قاعد نتبع في كل شيء، يبدل لك الصوت، فما فازات تكتب انت paroles يعمل لك هو top line ويلحن لك ويعمل لك كل شيء، mais كي ما تبداش، ما نعرفش، انا ساعات كي نعمل track مثلا storytelling نحط تحته، نجيب violoniste يلعب live تحتي ولا فازة، فهمت؟ خاطر ال touche هذيك ما ينجمش يعملها ماكينه، ما تنجمش، فهمت؟ فما حاجات اقوى من، فهمت؟ فما حاجات تتعدى اقوى برشا من الماكينه، فهمت؟ في الطاقة نتاع la création نتاع عازف ولا نتاع parolier ولا حاجة اللي spirituel حتى، معناها مش carrément. spirituel bien sûr، خلا ال chef-d'œuvre نتاع اي فنان يعطيها من روحه، فهمت؟ حتى انت في تعمل فيه تعطي فيه من روحك، فهمت؟ هذا هو، كان تعطي الحاجة من روحك راهي انت وروحك قداش قوية هذيك، فهمت؟ الكبسولة نتاع الطاقة قداش تمشي. اما ماكينه تقعد ماكينه، اما باهيه في فازات اخرين، معناها عندها les tâches بتاعها زاد الماكينه، تربحنا برشا وقت. باهي، عندكش نصيحة قالوها لك وحمدت ربي اللي انت ما تبعتهيش؟ ما نعرفش. تفكرش؟ يحسبوا العباد كي يحكيوا معي انا. كيفاش يحسبوا؟ يحسبوا، معناها يختاروا كلامهم. تحس اللي انت تعمل اللي فيه هذايا على الناس انهم يحسبوا كلامهم، انهم شوية شنو، tu les intimides، يخافوا، شنو معناتها؟ علاش يخافوا؟ ما نعرفش. لا. والله ما نعرف. c'est pas ça. قلت لي خاطر يحسبوا. التكستوات نتاعي deep برشا والعباد تعيش معايا لداخل، فهمت؟ معناها داويت برشا عباد مدبرمه وداويت عباد في des états خايبه، معناها عداو برشا فترات خايبة الناس معايا. ريت كي قابلني تقولش عليه يعرفني عنده برشا، عرفتها، يقعد بحذايا، فهمت؟ عادي، ما فينيكس، معناها حاجة عادية بالنسبة لي هو. و même temps يتفكر تكستواتي، كيفاش الكلمة هذيك هو نفعته وعمل بها درا شنيا، du coup يتمهمش، فهمت؟ كي يحكي معايا تحسه يحب يختار الفازة، فهمت؟ يقيسهم بالكدا. mais respect وحب، معناها مش بالعكس، العباد تحبني برشا في الشارع انا. انا نعرف هذا، سامعه هذا. ميرسي. سامعه هذا برشا برشا، اللي فما برشا respect وفما برشا حب. كي تقول لي عاونت ب les textes نتاعي برشا ناس، فماش un message جاك ولا un témoignage جاك اللي قاعد برشا تتفكر؟ برشا. نتصور اللي هما برشا، فماش حاجة برشا قعدت لك vraiment في مخك من غير؟ برشا والله برشا، هكا تتعاود لي ديما، راني عديت معاك dépression، راك خرجتني من dépression، راني عشت معاك مثلا période تدريب نتاعي ولا période faculté في المبيت في درافين، يبدا يحكي لي في الحكايات، قل لي راني ال titre هذاك نسمع فيه كل يوم 15 مره، فهمت؟ مش normal، محلاها، فهمت؟ هذيك ما تلقاهاش في l'Europe، فهمت؟ oui. اما ساعات راهو انت déjà كاره روحك، ما عندكش charge باش تقبل عباد في راسك، فهمت؟ هذيك المشكلة معناها pour la vie d'un artiste. Oui. Justement pour la vie d'un artiste، كيفاش تعمل balance بين la fragilité و la sensibilité اللي يستحقها اي créateur، اي artiste، وبين يمكن l'environnement اللي يعيش فيه l'artiste اللي فيه برشا des sollicitations، مش ديما ب des âmes bienveillantes، مش الناس الكل يحبوا الخير ويحبوا الباهي؟ Donc كيفاش تعملوا l'équilibre نتاعك؟ والله الضريبة نتاع الحكاية ذي كانك تعيش سولو، فهمت؟ تختار هكا كعبات باهين هكا يدورهم بيك فهمت؟ وزاد هذوكم بينهم زاد، فهمت؟ اللي ما يركحش بالكدا يتبدل، فهمت؟ خاطر sinon باش تتعب. باهي الوحدة ولا خايبة؟ أنا نحب الوحدة. علاش تحب؟ والله هو أنا اسمي فينيكس و la solitude tue. Du coup كل solitude نخرج منها فينيكس جديد. باهي التصوير. باهي التصوير. الوحدة تقتل وكل موت يعمل فينيكس جديد. باهي. أنت سعيد عبد السلام؟ ديما نسأل روحي السؤال هذا. عندك إجابة؟ والله ساعات في بالك سالت روحي السؤال هذايا à l'âge de 30 ans. À l'âge de 30 ans انا نخدم وقتها، جمعة هذيك نخدم في الليل في سويسرا. روحت حليت، نسكن في l'étage فوقاني، حليت الكالتا، ثلج واحد، فهمت، 19 اكتوبر انا عيد ميلادي. خزرت هكايا، انا حبيت كي نبدا عمري 30 سنة نشوف في روحي في phase اخرى مش normal، فهمت. بعد شفت قلت شبيني انا فاش نعمل هكا؟ كنت موزيكا وتونس ودرا شنيا، فهمت، ما كنتش فرحان. من بعد مثلا كي خممت فيها l'étape هذيك من حياتي، j'étais bien dans ma vie وقتها، فهمت، j'avais une stabilité معينه، فهمت. فهمتك. alors الفرحة ما تنجمش تحكم فيها وانت تعيش في الفازه. الفرحة لازمك تفهمها من بعد، فهمت، خاطر الفرحة ماهيش ماكش تقوم فرحان تعيش فرحان، فهمت. في des moments الفرحه، فهمت، فما des moments معينين تعيش فيهم الفرحة وتعيش فيهم les émotions الكل، فهمت. مش تعيش ديما فرحان، لازمك بهلول، فهمت. عجبتني، مش تعيش ديما فرحان لازم تكون بهلول. باهي، شنو اكثر moment حسيت فيه روحك اللي انت سعيد فرحان؟ اكثر moment تقول الوقت هذاك كنت بالحق فرحت فيه؟ نعرفش ولا ما نعرفش، يمكن انا معناها خرجت مني الحياة معناها بعد برشا كتات باهين indifférence، فهمت، خاطر انا نعيش je fais la fête، معناها ديما هكا نحب نخرج ونتفرهد وندور ونسافر ونعملهم كل، معناها dès que نجم نعمل فازة نعملها، فهمت. انا كيكا mais ما اللي يشوفوا فيه العباد مش normal نشوف فيه عادي، فهمت. ما ساعات فازة صغيرة تفرحني مش normal، هذوكم الديتايات، انا الديتايات يفرحوني. كيما شنو des détails يفرحوك؟ ما نعرفش، ساعات نعمل موزيكا جديدة نفرح بها مش normal، فهمت. ساعات نقابل عبد مثلا يجيني يحكي لي كلام نفرح به مش normal، فهمت. قابلت مثلا des acteurs ولا عباد مثلا معروفين ولا فازات مثلا انا ما نعرفهمش، انا نعرفهم من بعيد وهم يعرفوني من بعيد، يجيوني يقولوا لي فينيكس vraiment درا شنو. كيما نعطيك exemple مثلا سفاح نابل. مشيت نتفرج في l'avant-première، كريم برحومه صاحبي بكدا ولا les acteurs اللي معاه معناها نعرفهم كيما الناس، فهمت، مش كل، معناها نعرف منهم زوز ثلاثه، جهاد مثلا صاحبي كذا. bref، بلال سلاتنا نشوف فيه الناس كلها هكا تقول له félicitations شنو. قلت زعما نمشي نسلم عليه نقول له برافو؟ سايب عليا يا خويا، كان ما يسلمش عليا بكدا تو، فهمت، تو نتغشش. كاو مشينا عملنا ال after مع بعضنا. يا بنتي ليلة كاملة يعني خفي يبوس فينيكس نحبك مش normal وموزيكتك ودرا شنيا، ça m'a choqué، فهمت. ليلتها مثلا نضحك على روحي على الاخر، خاطر قلت شوف انا كيفاش والفازه كيفاش وبعد كيفاش هو ي t'apprécie ويحب موزيكتك ويتابع. ما زلت ماكش conscient حتى لتوا 100% اللي انت تنجم تكون تاتوشيها الناس الكل، منهم ناس معروفين و des stars وغيره؟ ما هي شكاكه، ما هي شكاكه. مالا كيفاش؟ انا جيت période شديت هذا وحدي تونس، معناها مع ال Black Album، معناها تونس كل consommait فينيكس. بعد خرجت انا وسويسرا ودرا شنو ونمشي ونجي لهنا نهارين 3 ايام وجمعه maximum، فهمت، مش كيف كيف، وتقصت موزيكا وهبطت عباد اخرين، فهمت، وانا تبدلت physiquement برشا حاجات، فهمت. كلي من بعد تقول، فهمت، ماكش تعيش فيها plein temps الفازة، وانا déjà بري ما نعيش برشا مع العباد راهو. عندي ديما كواناتي نقعد فيهم بلايصي، فهمت، ولا مانيش موجود تلقاني في استوديو ولا حاجه، فهمت. كل بعد هذاك على الموسيقى ولا non-régularité واللي انت ماكش موجود برشا في تونس ال période هذيك، كيفاش انت عشت وحسيت روحك؟ قول علي واحد تقلع من الحاجة اللي يحبها ولا قلت لي c'est un choix؟ بدلت الموسيقى mais مش مش بال rythme. مش بال rythme تاع العاده طبعا. وزيد معناها انا انسان نعيش راهو، معناها مش تعيش في الموسيقى راهو، فهمت، معناها عندي خدمه، عندي زاده برجولية نحب نخرج، نحب نسافر، نحب نتفرهد، نحب نعمل حاجات زاده، ما نخلطش نوفق ما بيناتهم. mais بالرغم من ال rythme نتاعي اللي هو يعكز ويحط كل شيء، تو شد الطرح. هذيك الحاجة الباهيه معناها، والحاجة اللي خير تو مثلا تو وليت pour une fois في حياتي ركحت ال prod مع prod باش نولي نهبط موزيكا ديما، معناها باش نشوف هكا rentabilité باش ترجع الفازة كيما قبل. Très bien. احنا حكينا على العلاقات وحكينا اللي انت هكا بري شوية وعندك الحدود نتاعك شوية وتحب الوحدة زاد شويه. شو مفهومك على الحب عبد السلام؟ هو الحب لله وفي الله برجولية. فهمت؟ العبد كي يحبك في ربي ويخاف فيك ربي، معناها مهما كانت العلاقة، فهمت؟ هذاك الحب المزيان inconditionnel، ذاك الحب الحقيقي. بعد اللي يحبك على فازة وفهمت كلها تبع فيك بغاية كما نقول أنا، فهمت؟ أما الحب حاجة nécessaire معناها. c'est un moteur، يقولوا كل شيء. c'est un moteur اللي يغذي زاد les artistes اللي bien sûr يكون جزء من الالهام نتاعهم. bien sûr. انت كيفاش تحب تتحب عبد السلام؟ كيفاش تحب الناس تحبك؟ او اللي تحبك تحبك؟ نحب العباد تكون صادقة معايا أنا برجولية. أكثر حاجة نهيف عليها العبد ونكرهها الكذب. نكره الكذب، وتكذب علي كذبة نهزك من بلاصة نحطك في بلاصة أخرى، خاطر كذبة كبيرة تغطي كذبة، كذبة صغيرة تغطي كذبة كبيرة، وكذبة كبيرة تغطي خيانة، وندخلوا فك النهج هذاك اللي فهمت ما عاد من الأول نسكروا أنا النهج ونديتاشيها الفاز هذيك الكل، فهمت، باش ما نتعبش راسي. c'est clair، اللي يحبك يحبك بصدق. يظهر لي c'est une valeur très importante، l'honnêteté والصدق في العلاقات الكل، حب والا صداقه. على ذكر الصديق، شنو احوالها؟ فما اصدقاء دايما معاك؟ فما العباد تمشي وتجي في حياتي، فهمت؟ عندي عباد نقعد 20 سنة ما نراهمش، يقعدوا صحابي هما بيدهم les mêmes valeurs، تقولش عليه البارح بيت بحذايا. فما عباد هكا موجودين معناها، كيما ما نعرفش انا، كيما الطاولة اللي ساخه مكسرة في دارك، معناها هكا موجود، فهمت؟ راك تشوف فيه كل يوم، فهمت؟ mais tu prends pas la peine باش تصلح له الساقه هذيك، تخليه، فهمت؟ كاو. انت كان ما جيتش عبد السلام تكون صاحب عبد السلام؟ Ouais. علاش؟ je serais chanceux باش نكون صاحب عبد السلام زاد. علاش؟ non، دخلت الحبس على خاطر صحابي انا، فهمت؟ à ce point؟ Ouais، دخلت الحبس على خاطر صحابي، عملت برشا مشاكل على خاطر صحابي، فهمت؟ خسرت برشا حاجات على خاطر صحابي، فهمت؟ وصلت معناها نحط روحي التالي قبل العباد معناها، فهمت؟ Ça valait la peine؟ On était tous jeunes et cons معناها un jour. نتصور حتى انت راهو صايرين فازات معناها مغشين في حياتك، فهمت؟ ماكش voilà، ماكش نوروتو. اكيد، كيما الناس الكل. فهمت؟ هذيك هي. كان تقابل عبد السلام قبل ما يعمل الحاجات هذوك اللي عملهم على خاطر صحابه ومشى ورمى روحه وبعد لقى اللي هو ça valait pas la peine، شنو كنت تقول له وقتها؟ والله هو كان قابل عبد السلام مش على الصحاب ولا ذوك الكل بيبي حكاية فارغة، على الموسيقى. اي مثلا. كنت نشد موسيقى rythmique اكثر معناها وما نقفش جمله، فهمت؟ تحافظ على النسق. اما ما هو راهو معناها كيما المولود، راهو اي produit معناها تخرجوا موسيقى معناها كل حاجة في وقتها باهيه، وكل حاجة عندها نضج معين وعندها vibe معينة وعندها، فهمت؟ كاو. شو الخطوط الحمراء نتاعك اللي العباد لازم ما يتعداوهمش معاك؟ Respect برجولية، ثقة، فهمت؟ و معناها il faut pas prendre ma gentillesse pour معناها gentillesse نتاعي ما لازمهمش ياخذوها ب façon خايبه، فهمت؟ خاطر انا من الاول هكا شوكه، ومن بعد كي تعرفني العباد ils me prennent pour un con ساعات، خاطر gentil عرفتها برا بركة ما يسالش ونسيب، فهمت؟ اي فهمتك. Ouais، من بعد نتغشش نولي انا خايب. يستغلوا هذاك، انت تعمل réaction يتغشوا عليك انت. Ouais، sadiques العباد مرضى، فهمت؟ Surtout المجتمع التونسي راهو فيه défaut ات كبار، فهمت؟ شنو هو مثلا اكبر défaut ات؟ Défaut ات كبار، يحبوا الستاكا، يحبوا، فهمت؟ معناها ما يعرفوش يحبوا، يعرفوا يخافوا. اوف. فهمت. صعيبة الجمله، ما يعرفوش. Ouais, je te jure، نحكي لك بالرسمي راهو، نحكي لك بالحق، معناها on n'est pas conscient de vivre معناها في الحريات المطلقة من غير ما، سامحني في الكلمه، ما نبتذلوا فيها، ما فهمت، ما نعملوها على رواحنا كما نقولوا. ما تربيناش هكاك، فهمت؟ معناها ساعات انا نشوف كي ساعات تبدا كبسة شوية الامور، فهمت، نشوف الامور تمشي خير برشا في تونس، خاطر ما خلق العبد الا ما خلقت العصا معه، ولا كيفاش؟ نحن malheureusement on est comme ça، فهمت؟ شنو اللي نجم يبدل هذا selon toi؟ L'éducation؟ سنين، برشا سنين، برشا سنين وبرشا وعي، معناها يلزم وعي متواصل لمده، فهمت؟ ويا ذنوبي. ويا ذنوبي. سؤال هذا زاد نحبه برشا، سؤال يقول: وقتاش حسيت روحك كبرت؟ Non، انا ديما معناها في راسي ديما 18 سنه، 19 سنه، انا معناها ديما ال vibe هذيك، فهمت؟ نحب الدنيا انا، نحب الجو، نحب نضحك، فهمت؟ نحب نضحك على الاخر، نحب نضحك من قلبي، نحب نضحك مع عباد يحبوني بالحق ونحبهم انا بالحق، نتلمد معاهم ونعملوا échange معناها نتاع نحبوا بعضنا بالرسمي معناها ونشدوا بعضنا ونقدموا، فهمت؟ نحب نعمل عصابات هكاكا، mais la plupart du temps فاشلين، فهمت؟ علاش ماناش capables؟ خاطر هذا يرجع الكلام اللي انت قاعد تقول فيه، قاعدين يقولوا فيه برشا ناس. شنو اللي ينقص؟ العبد رخيص، تعطيه ال pouvoir يولي ما يحبش ال pièce. كون في قلبك حر وكون روحك الرئيس، فهمت؟ الناس اللي ماهوش مستانس، كيفاش فسرلك؟ نعطيها لك autrement. يلا. جيب واحد زوالي على روحه، مسكين ما عنده حتى شيء، ركبوا في بورش ولبسه مش normal، فهمتني؟ واعطيه 40 ولا 50 مليون argent de poche وعديه من كان هو قاعد في هاي بلاصه. تو ولاد حومته هذوكم اللي قاعدين تو يبدا يتصم عليهم، يحقر فيهم، فهمت؟ خاطروا ال fond تاعو مدغدش، فهمت؟ كيفاش يصفى؟ والله منين يصفى؟ منين الناس نقعد نصلح فيهم انا، تنفضل لصغاري نهار اخر، كي نعمل صغار نكبرهم رجلين، فهمت؟ باهي، على ذكر الصغار، ان شاء الله كي ربي يرزق. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. شو احسن حاجة فيك تحب تطلع عندهم هما زاد؟ قول ماذا بيا ياخذوا هذا من عندي انا. حقيقه، كونوا حقيقيين. Être vrai. شو الحاجة اللي تقول يا ربي ما ياخذوهاش بالكل؟ مني انا l'engagement الزايد. انا quand je m'engage، je m'engage، موت معاها الحكايه، مصدق في راسي معناها، فهمت؟ هذيك خايبه. OK، يعدلوا شوي، يقيسوا شوي. يلزم. به، البودكاست هذا اسمه نورت على خاطر كي عملنا هكا une recherche على الاسم وكل شيء، فما la partie ضوء نور وكل. عجبني الاسم. يعيشك. عجبني الاسم. Venant de toi نفرح. وقينا زاد aspect اخر احنا عجبنا برشا، اللي هو وقت اللي نشوفوا في الطبيعة les plantes الكل يتعداو بزوز مراحل كبار برشا في حياتهم. مرحلة تكسر القاعه، تخرج، لازم la plante تكون قويه، le tronc يكون قوي. وفما مرحلة مهمة برشا في حياة اي plante اللي هي باش تثمر، باش تخرج احسن حاجة فيها. المرحلة اللي قبلها بالضبط لازم تنور، والنواره هي la partie la plus fragile، هي اضعف حاجه، et pourtant لازم تنور قبل. انت وقتاش حسيت روحك عبد السلام في اكبر لحظة قوة في حياتك؟ برشا مرات، برشا مرات. انا حياتي هكا تعمل ديما. فهمت؟ ما عنديش stabilité. des moments de pic واللي حسيت روحك قوي برشا. Pic، bon، جات période في تونس موزيكا واحد كل شيء، ووقتها ملاحمه شوية politique درشنيه، ونتحركوا ونبومبارديو معناها ونعملوا في برشا حس معناها، صحيح ندزوا معناها. وقتها شكون انا معناها اخري وتحوم على روحي معناها، عملت كوميتا وليت، فهمت، وليت نحكم معناها، وليت تركبنا على فكرة ندردوها معناها نوصلوا لها. موزيكا زاد étape معينة في حياتي زاد، كي ريت روحي الناس كل تعرفني في الشارع والناس كل تسمع في موزيكتي وفازات هذوكم. زاد جات période، معناها période نعيش في سويسرا اللي متفرهد هكا، triper وقتها، نسافر برشا ونحوس برشا ودرا شنيا، شيخ على روحي هكا، فهمت؟ زاد باهي هذيك. Récemment زاد période هذه، معناها ال moment instant، فهمت؟ توا je suis bien، ال prod متفاهم معاهم، موزيكتي قاعدة تحضر، جوي باهي، معناها نشوف فيها ماشية مريقله القدام période هذه زاد. باهي ياسر هذا. باهي، شنو le moment اللي حسيت فيه روحك le plus fragile؟ الموت، ديما الموت. انا معناها كي نفقد عبد، فهمت؟ الموت راهو فما عباد مازالوا يعيشوا في الدنيا ما ماتوا بالنسبة لي انا، فهمت؟ اوف، صعب. و عندي برشا صحابي ماتوا الله يرحمهم، برشا عباد كانوا يعيشوا معايا ماتوا الله يرحمهم بالنسبة لي، فهمت؟ بالنسبة ليك هم مازالوا موجودين. Non، ماتوا هم الله يرحمهم، مشاو على رواحهم، فهمت؟ كاو كي مت لي عبد هكا نتغش عليه شويه، فهمت؟ يغيظني، نقول الزح، فهمت؟ مش فلوس بوميه خاطر، فهمت؟ تربيته، تلقى كبرته شويه، فهمت؟ عشعشته، عطيته برشا حب ولهوه ودرا شنيا، ومن بعد يموت لك يعيد. انا قاعدة ناخذ في الصور. باهي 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 عبد السلام، حتى كان الصور كاسحه كمان يوجعوا. نعرفش اللي باش يسمعوا باش يعقلوا رواحهم ولا مش يعقلوا رواحهم، مش هذه المسألة. لا، مانيش أما برشا منهم يا بنتي، برشا برشا برشا، فهمت؟ برشا في بالنا فروج طلعوا فلالس بومية، فهمت؟ يموتوا في كيفاش تتعامل مع الفقد الحقيقي؟ انت حكيت لي على اخوك ربي يرحمه وينعمه، وحكيت لي كيفاش خذت لك الحكاية برشا وقت، كيفاش تتعامل معها الفقد؟ تتفكروا ساعات، تنقص الوجاعه بعد الوقت، كيفاش؟ نتذكره بضحكه، ما عادش انا تنموت وجعت في حياتي، فهمت؟ J'ai touché le fond، فهمت؟ ما عادش نتوجع، فهمت؟ قررت باش ما عادش نتوجع، اي حاجة قلبنا نتذكرها نضحك، فهمت؟ زين نتذكر ديما les moments الشبان مع خويا الله يرحمه، نضحكوا برشا، كنا نضحكوا برشا، فهمت؟ هذاك هو يعني نتذكر فازات هذوكم، عنده ولده بحذايا ديما لاهي بيه كذا، فهمت؟ معناها ال remède نتاعي غادي، فهمت؟ Je suis bien avec ça، وربي سبحانه اختار عبده في الوقت المناسب، هذيك هي معناها. الحمد لله، ربي يرحمه. كيفاش تتجاوز الاوقات الصعيبه يا عبد السلام؟ كي تبدا حاجة هكا صعيبة على الاخر، كيما انت قلت لي تو توجعت برشا، j'ai touché le fond، كي واحد يوصل يحس هكاكا ولا يعيش هكاكا، كيفاش يعمل باش يتعدى، باش يتخطى؟ والله tellement ما معدي على راسي هكا les moments تبدا داخله الدنيا بعضها وزنديانيه والجزيريه هذوكم اللي في راسي يتعاركوا ماكلين بعضهم، قلنا تو هي هذه période باش تتعدى. في وسط الحكاية نبدا نعرف اللي هي باش تتعدى، نبدا متغشش، راني نبدا متغشش متغشش، اما نبدا ال fond الداخلاني نعرفها باش تتعدى. كيما ريت الكره قد ما تغرقها في البحر باش تطلع اكثر، فهمت؟ كيما الفينيكس معناها كي يموت باش يحيا la puissance 4، وهذيك حياتي انا معناها. كي خممت في فينيكس على خاطر كل مرة تتخطى المحنة، كل مرة تقوم من جديد، كل مرة tu régénères مرة أخرى. Tout ce qui appartient لل mythologie نتاع فينيكس حاجة تمثلني برشا في ال personnalité نتاعي، معناها dans tous les détails، معناها les larmes نتاعو اللي يشفيو الامراض الكل، وكونه ما يموتش الا ما تشقوا في زوز، وكي يحيا la puissance 4. Les larmes نتاعك نتصور اللي هما الموسيقى نتاعك واللي يعاونوا برشا ناس باش يحيوا زاد. قلت لي فرحوني برشا des détails صغار. شبيك حاسك ما لقيتش؟ لا لا، مش ما لقيتش، فما حاجة حبيت نعرفها وحاسه اللي قاعدين ندوروا عليها. ايه. قول لي، احكي، شبيك؟ سؤالي سهل، وقتاش اخر مرة فرحت فيها؟ نحب نعرف les moments تاع الفرحة نتاعك، اخر مرة فرحت. والله ما نعرف، نفرح ديما، معناها نفرح، حتى نفرح ساعات قبل عباد نفرح ولا، فهمت؟ اما كالفرحه مش normale، l'extase هذيك معناها. هذيك هي اللي ما فهمش، خاطر قبيلة شوية قلت لي فما نوع اللي تاع وليت شوية blasé معناها. Ouais، انا ما عادش نحزن على الاخر وما عادش نفرح على الاخر. باهي انه الواحد يعيش anesthésié هكاك. قول عليه. ماهوش مانيش، non، ما اخترتهاش، à force، فهمت؟ à force باللي واحد يشوف تاك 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 تولي، فهمت؟ هذا هو. فماش des moments forts، خاطر عشت برشا des moments forts في حياتي. يلزم رجه باهيه باش تحرك ديناصور. لازم رجه باهيه. فماش un conseil ولا حاجة ولا معلومة ولا ماذا بيك راك عرفتها وانت très très jeune؟ والله الغش، الغش، الغش. مش باهي، ماهوش باهي بالكل. و هكا الكحولية كنت غاشش، هذيك هلكت لي برشا امور في حياتي. خدمت عليها عبد السلام الحكايه، la gestion de colère؟ خدمت على المسألة؟ مع الوقت. اسمعني، راهو تبدا ça va وزين في راسك، تصير وحدها. تبدا الدنيا الكل داخله بعضها، قلت لك والزنديانيه ذوك بداو متغشين، فهمت؟ تدخل بعضها، هذا هو. باهي، نرجع للبودكاست اللي اسمه نورت. والاسئلة فيهم نورت. شكون حسب رايك انت نور لك طريقك عبد السلام؟ والله ديما نقول امي. انا معناها l'amour نتاع حياتي امي، فهمت؟ مرا بسيطة برشا راهي امي، اما تعلمت منها برشا حاجات كبار ما ينجموش يعلموهم لك في اقوى faculté في الدنيا، فهمت؟ خاطر تعداو لي ب façon اخرى، فهمت؟ انا بابا الله يرحمه توفى، تلهينا به انا وامي، فهمت؟ وقتها تمتنت العلاقه، فهمت؟ بابا الله يرحمه الزهايمر، تلهينا به وشفنا les étapes كل انا وامي مع بعضنا في معناها كنا مع بعضنا، عرفتها؟ هي تلهي بيه في النهار، انا في الليل، درشنية، وعملنا صحبه مش normale، ووليت فما برشا حاجات تتعدى من غير ما نحكي ودرشنية، فهمت؟ غادي كانت تمتنت العلاقه. في ال période هذيك. وانا بيدي قويت بها، فهمت؟ معناها c'était une expérience كاسحه برشا في حياتي. كيفاش تعاملت كي عرفت l'info اول مرة اللي وقتها انا مانيش مع الدار وروحت، قالت لي راهو بوك درشني، قالت لي حتى اسم مرض بالغالط قالته لي. Je me suis renseigné في الانترنت، دخلت وكهو. معناها حتى في حياتي عملت تك، بدلت برشا حاجات في ال rythme تاع حياتي، فهمت؟ كيفاش بدلت حياتك باش نجمت؟ معناها j'étais plus disponible للدار، معناها حاجات اخرى كنت نعمل فيها زايدة معناها par rapport لدارنا، فهمت؟ معناها رجعت disponible 100% للدار وكذا، هذاك هو اللازم، فهمت؟ حكيت عليها الحكاية l'entourage نتاعك وقتها à part عائلتك؟ ما يهمهمش، معناها صحابك القراب اللي يشوفوا فيا ومعايا باز باش يعرفوا بابا مريض ولا حاجات، ما شي يهمهم العباد فيا معناها. ليه نجموا يتفهموا انك تولي مثلا disponible اكثر للعائله؟ لا يا بنتي، انا j'ai coupé contact، بدلت puce وبدلت كل شيء Complètement. Ouais، كنت بعيد على الدار، كنت نعيش في rythme اخر، فهمت؟ كي دار حاجتهم بيا كهو معناها، فهمت؟ فماش حاجة اخرى اهم. شنو l'image اللي قعدت لك من الوقت هذاك؟ المرض ماهوش سهل وصعيب ويبدل ويأثر حتى على l'environnement. والله تعرف اللي الدنيا ما تسوى شيء كي تشوف حاجة هذوك. تعرف الدنيا حتى شيء. كي تشوف الحاجات الصعاب تهون عليك الدنيا راه. هذاك الواش الشياب القرار هذوكم تلقاهم ما عم بالهمش، خاطر ايه شعداو. اصعب حاجة في ال période هذيك شنو كانت؟ والله l'image هذيك نتاع بابا، فهمت؟ كيفاش ضعف ومرض واحد، فهمت؟ Bon، انا ما قبلها قلت لك انا كيفاش علاقتي بيه، معناها نقولوا بخاطره، معناها انت الباندي، فهمت؟ شيخ عليه على الاخر. بابا كي يبدا يتعوج واحد شيخ نعمل جو، فهمت؟ نفرح هكا كي هو يبدا يتعوج وانا نقولوا بخاطره وهو في باله، فهمت؟ الاثنين في بالكم. نعيشوا فيه الدور بعد، فهمت؟ ضعف وكذا. بابا كان برك الله كبير معناها جامع هذيك، ما فهمت؟ تغيدك الدنيا دي لما تقول، فهمت؟ c'est ça، الحمد لله كاو. وقت اللي ربي اختار حاجات عملهم في وقتهم فهمت؟ كاو. الحمد لله. نتصور المسألة زادة ما كانتش سهلة على أمك. Bien sûr، نعم. كيفاش هي زاده نجمت تتجاوز هذاك، تعيش مع non، كبيرة المرأة هذيك، كبيرة ياسر، كبيرة كبيرة، فهمت؟ كوكب هذيك، جوها باهي، عندها حاجات، les lignes نتاعها صحاح، فهمت؟ جوها باهي. فمش موسيقى كي سمعتها عبد السلام نورت لك عقلك؟ Bon، علي خان، فتحت نصر، وقت اللي سمعته ملا سولوات vocales وملا فازات يعني فيهم حلت معاه، معناها عنده غنيات هكا يبداو بال 20 دقيقة، بنص ساعة، فهمت؟ يغني صوفي هو، مش normal. الراجل هذاك il m'a inspiré برشا في الموسيقى، وعمل عنده برشا découpage ات techniques وبرشا فازات، فهمت؟ نشيخ عليهم. هذاك يمكن اللي عمل معناها خرج مني برشا style ات اخرين في الراقا وفي درشنية. كيفاش وصلت له علي خان؟ خاطر تسمع برشا موزيكا، تسمع كل الانماط، ولا فما شكون اللي non، بالزهر، واحد صاحبنا معاه صاحبه تركي. وحطوا موزيكا، وهو ماهوش تركي déjà، السيد من باكستان ولا منين علي خان. سمعته وحلت معاه، عجبني، فهمت؟ وكنت نعدي بسوايع نسمع فيه، شيخ علي على الاخر. انا بصراحة نمشي نكتشفه خاطر ما نعرفوش. عندكش كتاب او كاتب اللي زاد نور لك فكرك؟ نيتشه. نيتشه كاسح، نيتشه صديقي ذاك. نيتشه صديقي. شرجاني برشا. شنو اللي من فلسفته يشبه لك؟ قوة. القوة. باهي، على ذكر الكتب، كتاب اخر ديما نذكره على خاطر اللي يقول فيه او les notions اللي يحكي فيهم مهمين على الاخر، والكتاب بدل حياة برشا ناس، اللي هو les 5 blessures qui empêchent d'être soi-même. 5 blessures اللي هما l'abandon، le rejet، l'humiliation، l'injustice et la trahison. يقولوا كل انسان على وجه الارض يا عاش حاجة منهم، يا عاش une composition، des combos منهم. انت عرضوك او ليه؟ باز مادام نمشي في القاعة ونمشي مع الناس باش يعرضوني حاجات هذوما. عرضوني، شفتهم وعرضوا الناس الكل، فهمت؟ راهو les problèmes psychiques اللي معناها موجودة في ال société متفشيه برشا معناها، والناس الكل معناها يتعرضوا لحاجات، فهمت؟ après قداش تتصالح مع روحك، قداش انت في بيئة سليمة نفسيا، قداش كذا، ذوكم هما اللي يلغباس الفازات، فهمت؟ oui. كان توصف الوالد نتاعك في كلمة بركة، شنو تقول؟ بابا الحاج. بابا الحاج. كان تقول له un message là où il est، شنو تقول له؟ ان شاء الله ربي يرحمك، وان شاء الله نقدر ديما نخلط لك الفرحة معناها والدعوات الباهين فهمت؟ هذا هو معناها. كان توصف الوالدة نتاعك في كلمه، شنو تقول؟ كوكب، ما هم متفاهمين. ليه متفاهمين؟ قلت لي déjà عندك حق. كان توصف عبد السلام في كلمه، شنو تقول؟ لا، عبد السلام، عبد السلام حكاية، يعني حكاية. عبد السلام monde. فهمت؟ عبد السلام énigme كبير زاد، فهمت؟ mais جو باهي معناها. فما شكون نهار من نهارات ينجم يفك الرموز نتاع l'énigme ولا صعيب؟ كل عبد نعطيه الكودات اللي هو نخليهم له اللي هو برك، فهمت؟ مش عبد يعرف كل شيء مع بعضهم، صعيب. انا بيدي ما نحملهاش معناها. كان توصف فينيكس في كلمة، شنو تقول؟ فينيكس ولدي برجوناي. OK. باهي، ناخذ هذا. ميرسي عبد السلام اللي جيت بحذانا. عايشك. نورتنا. ميرسي اللي حليت لنا شوية من حياتك، حليت لنا شوية شبابك، شوية بيبان، مش كل شيء كيما انت ما تحبش تعطي les codes الكل، اما ميرسي اللي اتحت لنا فرصة نشوفوك شوية. عايشك. وان شاء الله ترجع بال rythme اللي انت تحبه واحنا نحبوه والناس اللي يحبوا الموسيقى نتاعك. ça va le faire ان شاء الله. اكيد. نشكركم انتم زاد اللي تبعتوا الحلقة هذه، نتمنوا اللي انتم تمتعتوا بها كما احنا تمتعنا بها. تابعونا، احسن حاجة تعملوها باش تدعمونا انكم تشتركوا في القناة نتاعنا. نشكركم على les commentaires نتاعكم وديما تابعونا، تنورونا. ميرسي. عادي، عبارة مشيت بحذا cousine تاعي نعمل في كاس تاي ولا tranquille معناها. عديت وقت باهي. Ouais, très très bien. احنا فرحانين برشا اللي Tout le plaisir est à moi.